Coucou الزينات، coucou الغزالات ديالي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحه جيدة. اليوم راح نحكي لكم على المسك. خواتاتي، انا ديما موالفه نشوف المسك هنا في الجزائر ولا مسك عجبني. باش نكون صريحه معكم، اول مرة نستعمل المسك وتبهرني الريحة تاعو. اول مرة نستعمل المسك وكي نشمو ندوخ، كي نشم الريحة تاعو ندوخ. خواتاتي، مسك ولا اروع، وهو مسك النعبيل. هذا المسك ماهوش متوفر في الجزائر ولكن يدخل كابا. حبيت نهضر لكم عليه، on sait jamais يدخل، يعني ما كانش حاجة مستحيله، قادر يدخل للجزائر، تكون عندكم فكرة عليه قبل ما يدخل للجزائر. راح نهضر لكم عليه واحد بواحد، كل واحد وحده، كل واحد ريحه تاعو نوصف لها لكم على حساب ما انا راني حاسه. ريحوا معايا الغزالات حتى la fin نتاع la vidéo. اول واحد عندي هنا وهو مسك نتاع ابو ذهبي. ريحته خواتاتي توالم النساء والرجال، ما جايش ريحته قوية قوية، ولكن ريحته فخمة بزاف بزاف، فخمة الريحة تاعو. كي نشوفها، كي نشم الريحة تاعو نحس بالفخامه. ريحته يا خواتاتي روعه، توالم الرجال، خصوصا كي يكونوا رايحين للجامع ولا لصلاة الجمعة، ريحته بزاف رائعة. صدقوني خواتاتي مازال ما شميت ريحه نتاع المسك وعجبتني كيما الريحة نتاع مسك النبي. L'essentiel هذا نتاع ابو ذهبي فيه الريحة نتاع الفخامة. نروحوا لمسك واحد اخر. تاني مسك هو مسك نتاع عمران. ريحته يقدروا يستعملوها تاني النساء والرجال، ماشي قاطعه بزاف، يعني مش قوية بزاف، ولكن الريحة تاعو جاية حلوة، فيها الحلاوة ويشد، عنده مده يشد فيها، يعني ما يشد لكمش كاع النهار ولكن يشد، خصوصا كي ديروه في الليل وترقدوا. واحد الريحة يا البنات روعه روعه روعه. وكذلك الريحة للرجال، اللي راه عندي رجال هنا في القناة، صدقوني هذه الرائحة ولا اروع، بزاف هايلة، ولكن مش قوية، خفيفة برك. ريحته تميل les parfums نتاع الرجال، ماشي قاطعين بزاف. عندنا ثالث واحد واللي هو اسمه مسك حليمة. يا خواتاتي هذا مسك حليمة كيما نوصفه لكم ما نقدرش نوصفه. ريحه الكاطو، ريحه الحلاوة. شوفوا كي ديروه، انا نديروه بالليل باش نروح نرقد، واحد الريحة تحبي تاكلي روحك من كثرة اللي ريحته بنينه. ريحته شغل كاطو، ريحته شغل حاجة حلوة، حاجة بنينه، روعه الريحة نتاعو، بزاف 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 شابه. نستعملو مور الاذن نتاعي ولا نستعملو في يديا ويخلي لي واحد الريحة روعه روعه روعه. هاد الريحة تاعو بزاف حنينه، توالم البنات فقط، يعني توالم النساء ما توالمش الرجال. عندنا هنايا مسك نتاع بلاك، كيف كيف la même marque نتاع النبيل. هذا اكثر واحد ما عجبنيش parce que جاي قاطع بزاف، ريحته ريحه العنبر. شتو المسك اللي موالفين نشموه، انا هذاك الريحة تاع المسك اللي موالفه نشموه ما تعجبنيش، وهذا جاي قوي بزاف، الريحة تاعو قوية وريحه العنبر توالم برك الرجال. الا كاين بنات يحبوا ريحه العنبر، بالك كاين بنات يحبوا ريحه العنبر، هذا يوالمكم. ولكن الا ما تحبوش ريحه العنبر وهذيك الريحة القوية قوية بزاف، ما راحش يوالمكم خلاص. هاد الريحة توالم برك الرجال. عندنا تاني هنا مسك فردوس. هاد المسك تاني يوالم النساء فقط، ولكن ريحته ما تشدش خلاص، ماشي كيما نتاع حليمة. حليمة ريحته كيما قلت لكم ريحه الكاطو، ريحه الحلاوة، وريحه الماكلة البنينه هذيك بزاف هايلة. حتى هذا شباب خواتاتي، ولكن كاع ما يشدش. حليمة يشد لكم، ديروه ويشد، يعني حتى ترقدوا كاع الليل والريحه تاعكم تقعد بزاف حلوة. وهذا لا، هذا ريحته مليحة ولكن خفيفة، ديري مني روح من. هذه هي الحاجة اللي ما عجبتني فيه، بصح يوالم فقط النساء. اخر واحد وهو مسك النبيل، اللي هو النبيل ريحته عادية مليحة، بصح حسيتها beaucoup plus توالم الرجال على النساء، مشي قاطعه بزاف، ومشي يعني مش قوية بزاف، ريحته مش قوية بزاف وماهيش خفيفة بزاف، جاية وسط وتوالم الرجال، يعني نحسها beaucoup plus توالم الرجال parce que ما جاياش حنينه، جاية فيها شغل رجوله مش انوثه، هذه توالم اكثر الرجال. Voilà الغزالة تاعي، هذا هو مسك النبيل واللي كان جاني من الخارج. تلقاوه هنايا يدخل كابا، تلقاوه كنت حوست عليه ولقيت في Marketplace يبيعوه. ان شاء الله يدخل هذا المسك، صدقوني ولا مرة شميت رائحة تاع مسك وعجبتني، ولكن مسك النبيل هبني، يعني هذه ماشي publicité، ما سامعينش كاع بيا. بصح الريحة تاعو روعه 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 لا اروع. ان شاء الله نكون عطيتكم نظره خفيفة ظريفة عليه، وان شاء الله تعجبكم الفيديو. La prochaine vidéo ان شاء الله راح ندير لكم les parfums. على بالي كاع راكم تحوسوا على les parfums، راح نجيب لكم les parfums اللي راني نستعمل فيهم حاليا والاسعار تاعهم كما العادة والعوايد. تهلاو في رواحكم وما تنساوش تشتركوا عندي في الانستغرام. تبقاو على خير.